تصدق عاد يا ابو عايض ان مشاكلنا تنتهي بكلمه طيبه. صحيح صحيح. ابو عايض ترى ما هو بطقم ذهب احيانا تنحل المشاكل. صحيح. ولا هو بحب الخشوم ولا طلبات، كلمه طيبه ولو رجع وهي مربط نشناطها. انا اقص لك قصه، امراه رجل يقول اني في يوم الجمعه الضحى تطاقيت وياها على الفطور وعلى الشماغ ما تسوتها. والتطاقينا يقول طلعت حتى الماء ما شربته. اصلي قلت اربط شناطس لين نرجع. يقول رحت بس بصلي، يقول وجهي اوقف عند جامع ناقت ما ابي حتى ذا المسجد اللي يعرفني فيه، خاف يمسكني احد يسلم علي ثم اتاخر من قرشعتها لها بشيلها اعوذ بالله من الشر. يقول واروح الحي ثاني والبق وادخل الين الخطيب يخطب عن فضل الاستغفار. يا سلام. وأن من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا. وأنا مهموم. يا سلام. يقول يوم دمعت عيوني وبديت أستغفر وهو يخطب. الله أكبر. ثم صليت لي ركعتين كلها استغفار. رفعت يديتي قلت أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. يوم رجعت لها لين دموعها على شناطها مربطة. قلت وش رايك تخلي شناطس عند الباب؟ صليتي؟ قالت لا تصلي واستغفري. قالت وش دخل الاستغفار؟ استغفر الله. قال أنا يوم استغفرت في صدري برد وسلام وراحة، حسيت براحة والله ان قدر زاد عندي والنس غليتي. الله أكبر. يوم سمعت أول مرة تسمع كلام زين صحيح. قامت الضعيفة وتوضت استغفر الله الله أكبر. يقول والحين والله أني ما أرى في الحياة إلا هي. ما شاء الله. هي جنتي. لذلك نقول لبعضهم ترى كلمة جميلة الاستغفار تنهي هالجمر اللي مولعه إبليس.